السلام عليكم. بالنسبه للمكونات غنحتاجو كاس ديال السميد رطب اللي غادي نديروه في اناء اولا في القصريه على حسب الرغبه ديالكم. فانا هذا المسمن ما غاديش ندلكو، يعني غادي نديرو مباشره، غادي نخلطو، غادي تشوفوا. من بعد غادي نضيفو 3 الكيسان ديال الدقيق فورس اولا الدقيق الابيض اولا رطب، مهم على حسب المناطق. فهنا غنستعمل 3 الكيسان، المهم كيبقى دائما على حسب عدد الافراد العائله. يعني تقريبا هاد المسمنه هذه ان شاء الله اللي غادي نديرو فكتكفي تقريبا ل6 ديال الافراد. صافي هنا غادي نضيف كيف سبق قلت لكم 3 الكيسان ديال الدقيق فورس مع كاس ديال السميده اولا دقيق فينو، كذلك الملحه كتبقى على حسب الذوق ديالكم. هنا استعملت ما يعادل نص معلقه صغيره. صافي. ومن بعد غادي ناخذوا الخميره الكيماويه او خميره ديال الحلوى، غادي ندير نص ديالها تقريبا 4 غرام. المهم انا غادي ندير معلقه صغيره. فالمكونات ديال هذا المسمن هذا يعني ماشي شي حاجه لا صعيبه، راه حنا ولفنا نصاوبوا المسمن في ديورنا وتبارك الله الحادقه راكم عارفين المكونات كاملين. غير هنا كنزيدوا شويه ديال الخميره ديال الحلوى اللي كتعطيها هذيك التقرميشه اللي سمعتوا، فراه تجي زوينه. وكذلك ملي كنورقوها فكتخلي توريقه يعني ما كتخليش يتلصق مازال مع بعضياته، ما كتخليش يتجمع. هنا غادي ندير بما انه الجو بارد كتعرفوا نهار 12 راه الجو بارد نيت، يعني غادي نستعمل شويه الماء دافي، يعني ماشي دافي بزاف، غير بحال كنقولوا مهرس. اما الا كان الصيف فكنستعمل الماء اللي تيكون بارد. صافي هنا غادي نبدا نجمع العجينه بشويه بشويه حتى كتجمع ليا مزيان. وبالطبع الماء كيبقى على حسب النسبه ديال الدقيق، تقريبا غنديروا كاس وشي شويه، المهم على حسب النوع ديال الدقيق ديالكم. غتبقاو تضيفوا شويه بشويه. انا غنخليه شويه مرخوف، يعني المسمن شويه يعني ماشي بزاف. الا كنتو نيت غادي ندلكوه ديال المعقول فخليوه شويه شاد قاصح كيف كنقولوا. فهنا غادي نضيف شويه ديال الماء، يعني غادي نزيد واحد شويقيقه الماء وغادي نبقى حتى كنجمع العجينه مزيان. فمن بعد ما غنجمع العجينه ان شاء الله غنوريكم الشكل ديالها كيف غادا تجي. فهنا كيف شفتوا راه زدت شويه ديال الدقيق ديال الماء عفوا. مهم عينيكم ميزانكم، ما نقدرش نعطيكم بالضبط الكميه ديال الماء في المسمن حيت على حسب النوع كيف سبق قلت لكم ديال الدقيق فورس، كذلك ديال الدقيق فينو اللي استعملنا اولا السميد رطب على حسب المناطق. فكاين اللي كيشرب بزاف وكاين اللي كيشرب غير شويه، فانتوما عينيكم ميزانكم، مهم العجينه تكون ديال المسمن. صافي هنا بعد ما جمعت هاد العجينه هذه غادي ناخذ واحد سوبيره اولا تقدروا ديروا بلاستيكه اولا كاخه، المهم كيف قلت لكم على حسب المناطق اولا على حسب اللي توفر عندكم. الا دلكتوه في الا قديتو تدلكوه هي هذيك، الا درتوه في العجانه وخليتوه حتى تدلك راه هي مزيانه. الا ما كانش عندكم الوقت بحالي فديروا غير في واحد السوبيره دهنوها بشويه ديال الزيت كيف درت ليها بحال هكذا. ومن بعد غادي نحط فيها العجينه ونخليها ترخف على خاطرها حتى الوقيته اللي غادي نبغي نخدمها اولا نستعملها. وبالطبع فيها السوبيره راه دغيا كتخليها كتطلق وكتجي زوينه. صافي هنا غادي نسد عليها وغادي نخليها ترتاح. وما تخافوش راه ما غاديش تخمر لكم لا شي حاجه لان ما فيهاش الخميره العاديه، فالخميره ديال الحلويات راه ما تعطي حتى نتيجه. صافي هنا غنخليها ترتاح وندوزو نوجدوا بالطبع الحشوه ديالنا. فهنا خليتها تقريبا واحد ربع ساعه حتى نص ساعه، ما ركزت في الوقت مزيان، يعني قطعت البصله وبديت نوجد في المكونات عاد رجعت ليها. فغادي نقسمها، غادي ندير واحد الكره اللي شويه كبر منهم غير بواحد شويه ما يكونش الفرق بزاف. صافي وما تبقى غادي نقسمها على الصينيه كامله، تقريبا غتعطيني 7 ديال الكرات، وحده الحجم ديالها كبير و6 صغر منها واحد شويه. المهم على حسب الطاوه اللي عندكم. فانا الطاوه الفرن عندي 60، يعني عندي الفرن كبير بالطبع، فداكشي علاش خليتها شويه كبيره. فغادي نغطيها بلاستيك، تقدروا ترجعوها نفس السوبيره وتسدوها وتخليوها ترتاح. بالنسبه للمكونات اللي وجدت فعندي شويه ديال الكفته تقريبا 100 غرام ولا 150 غرام، عندي الشحمه تقريبا غير شويه حتى هي، البصله غديروا 2 بصلات يكونوا مقطعين، فهنا استعمل 2 بصلات كبار خضاريين، وشويه ديال الكورجيت اولا الكوسه اللي حكيتها. هادو هما المكونات اللي غادي نستعمل واللي غادي نعمر بهم هذا المسمن. تقدروا تخليو الكفته، تقدروا تحيدوها كذلك. بالنسبه للناس اللي ما تيبغيوش الشحمه فتقدروا تحيدوها، ولكن بما ان سميتو مسمن الشحمه فضروري تنستعملوا فيه الشحمه. غير الكورجيت وهذا الكورجيت والكفته اللي نقدروا نحيدوهم.
فبالنسبه للعطريه هنا غندير على حسب الذوق ديالكم، ديروا اي بهارات. انا غادي ندير شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال السكينجبير، كذلك شويه ديال الخرقوم وشويه ديال البابريكا اللي كتبقى بالطبع على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب الرغبه ديالكم. فهذه العطريه اللي غادي نستعمل. وفي الاخير بالطبع غادي ندير شويه ديال الربيع اللي غادي نخليه حتى المرحله الاخيره، غادي نديرهم فوق النار وغادي نخليهم يطيبوا. فرد غير كيطيبوا، واخا تزيدوا الزيت ما تخافوش، راه هذيك الشحمه اللي غادي تطلق داك الليدام هنا كيف كتشوفوا يعني ولات دايبه. غتضيفوا عليها شويه ديال الزيت اللي درنا في الاول وغادي نخليوها، غادي نعزلوهم. يا اما كديروه في الصفايه وكتصفيوه يعني تخليوه غير واحد شويه يدفى. الا كانت الصفايه ديال الاينوكس راه مزيان، غديروه سخون كيتصفى ديك الشحمه تتعزل بوحدها، داك الليدام هو اللي غادي نقرصوه به. المهم انا كنعطيكم الطريقه اللي تندير انا في الغالب. فهنا بعد ما طاب غادي نضيف شويه ديال الربيع، وبالطبع صافي هنا غادي نطفي عليها، نحيدها من فوق النار وغادي نخلي داك الربيع باش كيبقى تعطي داك النسمه ديالو. تقدروا ديروا شويه الزعتر، تقدروا ديروا اي منسمات عندكم، يعني شويه ديال الثومه الا كانت مجففه حتى هي راه كتجي زوينه. صافي هنا غنخلي الحشوه ديالي حتى كترتاح وتولي بارده، يعني ماشي تكون سخونه بزاف وما تكونش بارده بزاف لان مع الشحمه دغيا كتجمد، يعني غير تولي دافيه كيف كنقولوا حنا. غادي ناخذ المسمن، غناخذ الصغار والكبيره غنخليها حتى الاخر، يعني اخر وحده غنقيسها هي الكبيره. غادي ناخذ هاد الصغار وغادي نبدا نقرص على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. ضروري ديروا شويه الزيت، يعني دهنوا الارضيه بشويه ديال الزيت وترشوا شويه الزيت باش كتقرص لكم. فهذا هو هذاك الليدام اللي ديك الشحمه اللي دابت فجمعتها مع داك شويه الزيت، هي اللي غادي نقرص بها وهي اللي غنزين بها في الاخير، وهي بالطبع اللي كتعطي ديك النتيجه الرائعه. وهذا هو السر باش كتجي مسمن ديال الشحمه، تيجي مقرمش وتيجي زوين. غادي ناخذ الحشوه، فالطبقه الاولى تندير فيها كميه كبيره. بالنسبه للحشوه فهنا غادي نقسمها على 4، يعني غادي نقسم هذيك الحشوه كامله اللي عندي على 4 الاقسام. بالطبع اكبر قسم هو اللي غندير الاول، تقريبا غادي ندير على النصف ديال هذيك الحشوه كامله. صافي وغادي نطويها على هذا الشكل هذا. المهم غنديروها مسمنه عاديه الطويه، والطويه اللي كتكون مربعه كلكم تبارك الله كتعرفوها. صافي غادي نحط هاد المسمنه الاولى اللي وجدت، من بعد غادي ناخذ واحد كره واحده اخرى. بالطبع هنا غادي ندهن بشويه الزيت، غير شويه يعني غير رشه خفيفه، وحاولوا انكم تورقوا مزيان، يعني كل ما كتورقوا مزيان كتعطيكم نتيجه مزيانه. يعني ماشي تخليو المسمنه غليظه وتقولوا المسمن جا غليظ، لا، يعني ملي كتورقوها مزيان فكونوا متاكدين ان غتكون عندكم نتيجه رائعه. وهاد هنا ما غادي نديروا فيها لا دقيق لا مايزينا لا حتى حاجه، لان هذيك الشحمه تبارك الله راها كافيه انها تخليها مورقه وتخرجها تخرج النتيجه ديالها كتكون مزيانه. هانتوما شوفوا هنا كيف ولات مرقه، والبلاصه اللي كنقرص فيها راها ولات كتبان. صافي من بعد غادي ناخذ شويه ديال هذيك الشحمه اللي مخلطه مع الزيت اللي طيبنا بها، غادي ندهن. ومن بعد هذاك النصف اللي بقى كيف قلت لكم غادي نقسموه على 3. غادي نرش بحال هكا، يعني غادي نحط واحد شويه ونحاول نسرحو. ومن بعد كنجيبوا هذيك المسيمنه، بالطبع الجهه اللي مطويه يعني الجهه اللي طويناها كتبقى هي التحتانيه. المهم هنا انا غنحاول نطويها وغادي نعاود نشرح لكم في هذه الطريقه هذه اولا هذه المسمنه هذه غادي نطويها هنا مزيان. بلاصه اللي بانت ليا ناشفه غادي نحاول ندهنها واحد شويه. هاد البلاصه الفوقانيه اللي كتشوفوها مدهونه فغادي المره الثانيه هي اللي غنديروها في الاسفل، باش دائما كيجيو مخالفين. وماشي البلاصه اللي غنديروا فيها تكون مطويه نعاودوا نحطوا فوق منها واحده اخرى مطويه، لا، راه ما كتجيش مزيانه وغادي تجي غير مدقصه. صافي هنا غادي نعاود نقرص، غادي نستمر حتى كنكمل هذوك الحبات اللي عندي الاولين اللي قلت لكم، والاخرين ما غادي ندير فيهم والو، فغادي نخلي حتى نوريكم الكرات الاخرين وحتى الاخرى كاع الكبيره فيهم ما غاديش ندهنها. فهنا كيف وريتكم الجهه اللي مطويه غنديروها لتحت، وغادي نبقى نطوي على هذا الشكل هذا حتى كنكمل. بقات ليا وحده هي اللي غادي نديرها، ومن بعد غادي نوريكم اللي غادي نخدمها ناشفه، يعني ما غادي ندير فيها لا حشوه لا والو، غادي نبقى ندهنها بهذاك الزيت اللي مخلط مع الشحمه دايبه. كنتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان الطريقه، راها واضحه.
صافي انا بعد ما درت واحده اخرى فباش ما نطولش الفيديو ما وريتهاش لكم. فهنا غادي ندهن هذه مباشره غير بشويه ديال الزيت، نحاول ندهنها مزيان، وغادي نحط عليها هاد الجهه اللي مطويه غنديرها لتحت، والجهه العاديه غادي نحطها الفوق. صافي وغادي نبدا نطوي. فهنا بقاو ليا غير 3. صافي وحاولوا نتوما انكم تجبدوا، يعني الوقيته اللي كديروا الطوي غتجبدوا. صافي غادي نحطها وغادي نستمر حتى كنكملهم، وغتبقى ليا هذيك الاخرى الكبيره، فحتى هي غادي نديروا نفس الطريقه. فانا غنحاول نسرع الفيديو باش ما يجيكمش طويل، وحتى الاخيره حتى هي غادي ندير لها نفس الطريقه. غادي نحاول نورقها مزيان. فكيف كتشوفوا المسمن ملي كيكون مدلوك ومرخوف ما كيتقطعش. هذا انا ما دلكتوش، ولكن راه خليته ترخف مزيان على خاطرو، وبالطبع ديك السوبيره فكتخليه نيت كيطلق. صافي هنا غادي نطوي هاد الاخيره ما قبل الاخيره عفوا، وغتبقى ليا هاد الكبيره. فهذا هو الكبيره اللي كنت خليت، واللي قلت لكم غنديروها هي الاولى ونخليوها هي الاخرى. يعني اول وحده بديت بها فاش كنت كنديرهم كرات، وبالطبع خليتها هي الاخرى. شوفوا الحجم ديالها تبارك الله قداش. فغادي نستمر حتى كنكمل هنا حتى هي بالطبع دهنتها. فهاد الاخيره غادي نخلي لها بالطبع شويه الحشوه. هاد الجهه اللي كيف قلت لكم مطويه غنديرها لتحت. دائما هذه هي الطريقه اللي كنديروا في المسمن معمر، يعني الجهه اللي كتكون مطويه تنديروها هي التحتانيه، وكنبداو نطويو كنطويو فوق منها زعما. فهذه هي الطريقه اللي كندير دائما في المسمن وكتعطيني نتيجه مزيانه. وكونوا متاكدين ان هذا المسمن ديال الشحمه فكيجي زوين وكيجي مقرمش وكيجي رائع صراحه. راه هو اللي كانوا كيوجدوا الوالدين ديالنا هذا زمان، وكان بنين خصوصا مع واحد البراد ديال اتاي اللي تيكون مشحر من داك الشيء. صافي هنا بعد ما وجيتها خليتها نخليها ترتاح، وغادي نوجد الطاوه ديالي، يعني غنخليها ترتاح واحد 5 دقائق، وفي نفس الوقت غندير الفران باش يسخن مزيان. صافي هنا غادي نفرش ليها ورق ديال الزبده باش ما كتلصقش وكتجيني مزيانه حتى في التصوير. بالنسبه ليا راها مزيانه. صافي هنا يعني تقدروا تستغناو على هذه المرحله لانها اصلا ما كتلصقش، غير انا درتها على قبل التصوير وصافي. صافي غادي نخليها كيف قلت لكم، خليتها تقريبا واحد شويه بما وجدت هاد الصينيه، وكذلك الفرن درتو يسخن. الفران درتو تقريبا على 250 درجه، يعني خليته حتى سخن مزيان. وهنا كيف كتشوفوا راه دغيا كتقرص ملي كنخليوها ترتاح واحد شويه. بقى عندي هاد شويه هذا ديال هذاك الزيت المخلط مع الشحمه، غادي ندهن به بالفوق. فغنحاول ندهن هاد الجوانب هادو. الا بغيتو تضاعفوا الكميه فكيبقى على حسب الرغبه ديالكم، يعني غتضيفوا تزيدوا شويه ديال الدقيق فورت مع الدقيق فينو على حسب، يعني الا بغيتو ديروا كميه اكثر. صافي هنا غادي ندخلها للفرن اللي كيكون ساخن، نخليها طيب شويه من التحت غير واحد شويه، ونشعل عليها باش كتحمر من الفوق للتحت، من الفوق ومن التحت، لان عندي فران ديال الضوء. صافي هنا شوفوا بعد ما طابت، شوفوا التقرميشه ديالها كي دايره، يا سلام راها كتجي رائعه صراحه. وهنا غادي نوريكم من التحت فيها محمره ومزيانه من التحت، وغادي نقطعها قدامكم وغادي تسمعوا. شوفوا هاد التقرميشه هذه كيف كتجي زوينه بزاف. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه.